السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من البودكاست. بان ليا بحال كنت كنحس بحال مدة طويلة وأنا ما سجلت ما لحقتش شي حلقة. كنت كتبان ليا بحال شي شهور ولا عام، ولكن هي غير جوج ديال السيمانات. so بالنسبة ليا جاتني كثيرة صراحة، حيت ولفت أنني نبقى نجلس هكا ونسجل بودكاست، نسجل ايبيزود ولا حاجة. وحتى هاد البروسيس كيعجبني بزاف. قلت غادي ناخد اليوم واحد ساعة من وقتي وغادي نجلس ونهضر، حيت كان عندي بزاف ديال الحوايج اللي بغيت نهضر عليهم. ولكن قلت اول حاجه غادي نديرها هي غادي ندوي لكم على داك التشالنج اللي كنت درت، اللي ما عمري باقي لحت زعما حتى شي ابديت عليه. واش بصح نجحت فيه واش لا. قلت اول حاجه نكملوا داك التشالنج، نديروا واحد الحلقه اخيره عاد باش نبداو حوايج جديده ان شاء الله. كما قلت لكم في اخر حلقه غادي نبدا غنبدا نهضر على واحد السيري اللي هي صغير، هي قصيره فيها غير 3 ولا 4 الحلقات، اللي غادي ندوي على تحديد الاهداف وكيفاش تحقق الاهداف ديالك. بما انه حنا قراب زعما هاد العام قريب يسالي. سو صراحه في ديك الوقيته فاش الناس كيبحثوا بزاف على تحديد الاهداف، و ديك الوقيته فاش كيجيوهم الاهداف واش حققوهم ولا لا، شنو غادي يديروا غير في النهايه ديال السنه. المهم هاد القضيه غادي ندوي عليها في الحلقات الجايين. اليوم غندوي لكم على تشالنج اللي كنت دايره 30 يوم ديال ديال الريزيت تشالنج، اللي باش نفكركم الناس اللي ما سمعوش، اللي ما تفرجوش في الحلقات ديال قبل. التشالنج كنت درتو شخصيا، حيت انا ديما كندير تشالنجز مع راسي، وقلت لا علاش لا نسجلو نوثقو حتى في البودكاست ديالي. كنت درتو على قبل انني كنت مرضت واحد شهر ونص هكاك، والروتين ديالي تخربق. يعني حياتي كلها تخربقات، ما بقيتش كنخدم، ما بقيتش وليت بروداكتيف. يعني الروتين ديالي تخربق وتبنيت عادات خايبين، حيت كنت غير ناعسه هكا وهزه تليفون وكنسكرولي. يعني صافي تبنيت واحد العادات خايبين، وليت كنكونسومي بزاف كونتنت في يوتيوب، و وما بقيتش يعني ولا داك ولا ديك ولا داك الاكشن ديال انني كونسومي كونتنت ولا اوتوماتيك. يعني اون فوا كندخل التليفون كنكونسومي، كنلقى راسي ضيعت واحد 4 د السوايع 5 د السوايع وانا كنكونسومي كونتنت في يوتيوب. وهذاك الكونتنت زعما ماشي خايب ولا شي حاجه، كونتنت زوين يعني كونتنت مفيد، ولكن ما كيفيدنيش حاليا في الاهداف اللي عندي حاليا. غير كنتفرج وصافي. يعني بحال كنسميوها بينج واتشين، يعني كتفرج غير فيديو مورا فيديو فيديو مورا فيديو. صافي بحال كيكون عندك واحد التعطش انك غير تبقى تفرج تكونسومي وصافي، كدير حتى حاجه، كتبقى في هذيك السايكل ما كتكونش حاسس بها. بعد ملي تشافيت قلت هذه هي الفرصه انني غادي نحاول نحيد هاد العادات الخايبين. وحتى وليت وليت كنعس بزاف، وليت كنعس، وليت ما كنفيقش بكري. قلت غادي ندخل حتى هاد القضيه. بغيت يعني درت واحد المجموعه ديال القواعد وديال العادات الجيده اللي بغيت نتبناهم، وقلت غادي ندير تحدي مع راسي لمده 30 يوم، غنحاول انني نتبنى هاد العادات الزوينه اليوميه اللي كانوا عندي شحال هادي. داكشي بديت هاد التشالنج. اوكي، دابا نقول لكم الخلاصه ديال هاد التشالنج شنو هما الانسايتس ديالي من بعد مساله هاد 30 يوم. شنو استفدت، واش بصح تبنيت دوك العادات زوينين ولا لا، واش بصح ولا عندي واحد الروتين اللي بروداكتيف اللي حاسه بيه بصح كما كنت بغيتو ملي يلاه بديت، واش بصح بدلت دوك العادات الخايبين حيدتهم ولا لا. هادشي كامل غادي نقول لكم كخلاصه، وغنقول لكم الانسايت ديالي شنو انا كنشوف دابا حاليا. ما كنحسش من بعد ديك 30 يوم واحد الحاجه اللي حيدتها صراحه، اللي هي ديك الكونسوماسيون ديال الكونتنت. ما بقيتش كنكونسومي كونتنت بزاف، ما بقيتش كنهز التليفون بزاف. يعني وليت كنهز التليفون غير باش نبارطاجي كونتنت وصافي، ولا نشوف شي فيديو شي بودكاست اللي يكون مزيان. وليت ملي كنمشي لاصال، حيت حتى هادي من الحوايج اللي كنت بغيت نبدلهم. ما بقيتش كنتصنت الموسيقى، وليت ديما يا اما كنتصنت لشي اناشيد هكا دينيه، يا اما كنت كنتصنت البودكاستات اللي بغيتهم، اللي انا انتريسي بهم غادي ينفعوني في الاهداف ديالي الحاليه. داكشي اللي كندير. قبل ما نمشي لاصال كناخد واحد 5 دقائق 10 دقائق كنشوف دوك البودكاست اللي بغيت انني نسمع ليهم وكنسجلهم. ماشي كنسجلهم، كنحطهم زعما في تو واتش.
صافي ملي كنمشي لاصال اوتوماتيكمون كنخدمهم، وهكا كنستافد او ميم طون كندير زعما كندير سبور. هذا هو الهدف اللي كنت زعما قلت غادي اللي درتو من اول ديال الشهر. الحمد لله زعما ما لقيتش فيه داك الصعوبه بالنسبه هاد القضيه، ما لقيتش واحد الصعوبه انني نتخلى على ديك الموسيقى. وحتى في الخدمه ديالي ما بقيتش كنتصنت الموسيقى، حيت كنت ديما ملي كنخدم آه، ملي كنبدا نخدم ضروري كنمشي نخدم ديك الموسيقى في يوتيوب، عاد كنبدا نخدم. دابا حيدت ديك القضيه، وليت كنخدم في سايلنس، واحد السكوت وهكا. بصح لقيت بلي وليت زعما كنركز اكثر، وليت زعما عندي واحد الهايبر فوكس اللي هو كبير. وحتى حيت انا بين الحوايج اللي كينفعوني هي ملي كنبروسيسي شي حاجه، وخصوصا ملي كندير شي خدمه اللي كتحتاج واحد التفكير اللي بزاف، فانا كنبغي نهضر مع راسي باش هكا نقاد الافكار وهكا نخرج افكار جديده. صافي لقيت ديك القضيه زعما نفعتني، انه حيت ديك الموسيقى في الباك جراوند ديالك فكتاثر على السبكونشيس مايند ديالك، وحتى كتاثر على التركيز. فواخا كتكون انت بعض المرات حتى انا كنقولها، واخا كنقول بلي راه هي ما كدير حتى حاجه، بالعكس ملي كنخدم موسيقى كنقدر نخدم مزيان، كدير حتى حاجه، ولكن الاضرار ديالها كيكونوا على المدى البعيد وانت ما كتحسش بهم. دوك الاضرار ما كتحسش بهم حيت الموسيقى كتبقى طالقه، وعقلك كيستقبل دوك الافكار اللي كاين في ديك الموسيقى وكيأثروا فيك بالله في اللاوعي ديالك، يعني انت ما كتحسش بداك الشيء. احسن حاجه هي ما تبقاش تصنت ليهم، او لا تصنت لشي موسيقى اللي بصح كتعرف الكلمات ديالها فيها مفيده، ولا شي حاجه، ولا اناشيد دينيه اللي ما فيهاش الموسيقى اللي يعني كتكون مزيانه. المهم انا باقي في هذه الرحله، كنحاول مره كنتصنت للموسيقى مره لا، ولكن كنقص. يعني لاحظت بلي كاين واحد الفرق كبير، يعني ما بقاش عندي داك الاهتمام انني نسمع الموسيقى، يعني ولا كينقص شويه بشويه. و حاجه اخرى هي الفياق بكري. اوكي، الفياق بكري صراحه ما كاينش واحد الكونسيستنسي. مره كنفيق بكري، مره لا، مره كنفيق معطله، مره لا. مازال مازال زعما ما قدرتش انني تكون عندي واحد الكونسيستنسي في هذه القضيه. مازال ما قدرتش نتبنى ديك العاده انني نكون كنفيق ديما بكري هكاك. زعما ولفتها، يعني ولفت نفيق بكري صافي. مازال كنلقى فيها صعوبه، حيت حتى مؤخرا ولا عندي واحد المشكل، ولا عندي الارق بزاف، ما كنقدرش نعس. واخا كنكون فقت بكري وخدمت زعما بزاف داك النهار، اين فوا كيوصل الليل ما كيجينيش النعاس. كنبقى هكا ما كنقدرش نعس واحد المده طويله. المهم كنبقى ندابز مع راسي حتى كنعس. حتى القضيه اثرت في ديك المشكل، ولكن ماشي مشكل. أه زعما انا بالنسبه لي حاليا الفكره ديالي هو انه كل واحد باش يتبنى مثلا واحد الشخص بغى يتبنى واحد العادات اللي مزيانين، او بغى يتخلى على واحد العادات اللي هما خايبين. ف فكل واحد عنده واحد المده معينه باش انه يحقق ديك الحاجه. يقدر مثلا انا غتاخد ليا 30 يوم باش ندير نقدر نتبنى واحد العادات زوينين ونتخلى على عادات خايبين. يقدر واحد الشخص اخر ياخد ليه غير 15 يوم. يقدر عاوتاني واحد الشخص ياخد ليه شهرين ولا 3 شهور ولا اكثر. يعني كل واحد وكيفاش داير. بالنسبه لي انا حاليا النتيجه ديالي هو انه هاد 30 يوم ما كافيانيش صراحه. مازال ما وصلتش لديك الريزلتس. باقي كنحاول نتبنى دوك العادات باش يكونوا هكا عادات يوميه اللي صافي. تبنيت دوك العادات، يعني كنبقاش نفكر فيهم، يعني كيجيو ساهلين. ومازال ما وصلتش داك الليفل، يعني محتاجه وقت كتير، محتاجه باقي وقت. نقدر نزيد واحد 30 يوم اخر. يعني هكا دايره الحياه، هكا دايره الجروث. ما يمكنش انك تتوقع ان توصل لواحد الحاجه لمده قصيره. فمره كتغلط، مره كتعاوتاني تحسن من راسك، مره كتنوض عاوتاني حتى في الاخر كتوصل لواحد الليفل اللي بغيتي توصل ليه. سو هذه هي الانسايتس ديالي على هاد 30 يوم من هاد التشالنج. واحد الحاجه اخرى هي انكم ما تبقاوش يكون عندكم دوك التوقعات ان الحياه ديما غتكون مستقره، كلشي زعما داكشي كله مزيان، كتفيق بكري، كدير نفس الحاجه بروداكتيف واحد المده طويله. هادي ما كايناش. الحياه هي ديما ما كتكون هي حياه، هي ماشي واحد اللاين، واحد الخط اللي هو مستقيم. الحياه ديما كتكون ups and downs ups and downs. يعني دير في بالك انه ديك القضيه ديال productivity ديما حنا كنوقعوا في هذا الغلط. ديما كنبغيو نكونوا
بروداكتيف واحد المدة طويلة ويكون داكشي كله مزيان واحد المدة طويلة. اون فوا كنوقعو في داك الداون، في ديك المرحلة اللي كيكون فيها كلشي مخربق، ديك المرحلة ديال الكايوس. صافي كنفقدو عاوتاني الامل كنبقاو نلومو راسنا وكنبقاو يعني كيجيني داك التأنيب الضمير وصافي ما كنبقاوش باقي نحاولوا من جديد. آه، في حين انه الحياة بصح هكا دايره الحياة، يعني هي عبارة على واحد المراحل، واحد الفيزز. كتجي واحد الفيز اللي كتكون فيها مستقر، كلشي خدام وهداك زعما you are productive. كتخدم السوايع ديالك كتار، كتحس بالانتاج ديالك، كتحس بلي بصح كدير واحد الحوايج اللي مزيانين، وكتحس بلي وقتك زعما كتضيع في حوايج اللي مفيدين وكتستافد منه. وواحد الوقت كتجي عاوتاني واحد المرحله اللي كلشي كيتخربق، حيت الحياه هي هادي، كيجيو ظروف، كيجيو مشاكل، ميمكنش تبقى ديما مستقره، فكيجيو حوايج اللي كيخربقوا لك حياتك. كتلقى عاوتاني راسك رجعتي للعادات خايبين. داك الروتين ديالك تخربق، ما بقاش كما هو. ما بقيتيش بروداكتيف، ما بقيتيش عاوتاني خدام كما كنتي قبل. سو عادي، هادشي عادي. عاوتاني كتعطي ديك المرحله وقتها حتى كدوز وكتعاوتاني تنوض، كتحاول عاوتاني ترجع لداكشي اللي بغيتي وتوصل داكشي اللي بغيتي. بالنسبه لي هاد الحوايج زعما خاصنا نورماليزيهم، يكونوا نورمال. يعني نعرفوا الا عرفنا بلي راه بصح هاد الحوايج عاديين، ما كنبقاوش نطيحوا في دوك المراحل اللي كنبقاو نلوموا راسنا وكنقسيو على راسنا وكنكونوا مأزمين نفسيا ومديبريسيين على حاجه اللي نورمال. يعني هذيك حاجه بارت اوف لايف، يعني ضروري الحياه غادي تجي. غيكونوا فيها حوايج زعما لحظات صعاب ومشاكل اللي غادي يخليوك تخرج على السطر، وكلشي غادي يترون. ولا جيت تشوف راه الجروث، يعني النمو مثلا او تقدم في الحياه، راه ماشي خط مستقيم حتى هو، حيت كيمشي مع الحياه. فملي كتبغي زعما الجروث متعلقه بالديسكомفورت، متعلقه باللحظات اللي كتكون فيها زعما مخربق، وكتكون فيها عندك مشاكل كيكونوا صعاب. هذيك هي فاش كتكون الجروث، يعني من بعد ديك المرحله الصعيبه، اون فوا كتخرج منها وكتحاول انك تحداها وكتشوفها انها واحد الاوبورتونيتي، واحد الفرصه على انك غادي تزيد القدام، غادي دير واحد الخطوه كبيره. يعني غادي تتعلم واحد الحاجه جديده، او غادي تجيك واحد الاوبورتونيتي جديده. ولكن الا بصح قدرتي تتجاوز ديك المرحله الصعيبه وعرفتي بلي راه بصح عندك واحد البوزيتيف اوتلوك، يعني راه هي بدايه ديال واحد الحاجه زوينه، واحد الجروث، واحد النمو اللي غادي يوقع في حياتك. يعني هذه هي الحياه، كما قلت لكم مراحل صعبه وهي اللي كتأدي للحوايج الزوينين في الحياه. وهكذا كتجي مرحله صعيبه، مرحله زوينه، مرحله صعيبه، مرحله زوينه. وهذه هي الحياه، يعني هذه هي الجيرني، هذه هي الرحله ديال الحياه. ميمكنش حنا نجيو نتدخلوا، حيت مهما انك تبغي تحاول تقادها وتخليها ديما مزيانه، ديما ما غاديش تقاد، ما يمكنش. بحال كتمشي عكس التيار، فهمتي؟ ما يمكنش انك تقدر ديرها، حيت هذه هادشي اللي مكتاب علينا. وربي زعما ربي دار هاد القضيه لحكمه. وحتى الا فكرت فيها زعما، الا جيت تشوف يعني ديك القضيه ديال الكونسيستنسي، هذيك الاستمراريه اللي ديما كنقولوا، فالا جينا نفكروا فيها بهذه الطريقه بحال ما كايناش. يعني ما يمكنش غتكون امبوسيبل. حيت الا جينا نقولوا مثلا انا بغيت نبقى محافظه على واحد الروتين، خصني نكون كونسيستنت، ديما كندبزوا مع راسنا نكونوا كونسيستنت، ديما كندير نفس الحاجه كل نهار، خصني نحافظ على هذه القضيه. ولكن هذيك ما يمكنش، حيت كما قلت لكم الحياه ماشي ما مديوراش بهذيك الطريقه. الحياه مديوره انها يكونوا فيها مراحل، يعني كاينه واحد المرحله ديال الكونسيستنسي، وكاينه واحد المرحله ديال الكايوس، كتكون فيها مخربق، حياه كلها مخربقه، ما عارفش فين غتمشي، ما عارفش شنو بغيتي دير. واخا كتكون غير شحال هادي كتكون عارف شنو غدير، ولكن اون فوا كتجي واحد المرحله في الحياه كلشي كيتخربق. افكار كيتخربقوا، اهداف كيتخربقوا، ما كتبقاش عارف شنو بغيتي دير. صافي في ديك المرحله كتجلس عاوتاني كتراجع راسك، وكتعاوتاني تنظم افكارك وتنظم داكشي كامل، وعاوتاني كتمشي كترجع للمرحله ديال الكونسيستنسي. يعني ماشي غير هاد جوج المراحل، كاين مراحل اخرين، ولكن غير باش نلخص لكم بلي ديك القضيه ديال الكونسيستنسي، داكشي علاش الناس بزاف كيعانيو من هذا المشكل. اغلبيه الناس كيكون عندهم مشكل في الكونسيستنسي، حيت الا جينا نفكر فيها بطريقه فلسفيه، بطريقه عميقه، فبحال ما كايناش. يعني حيت الحياه كما قلت لكم
ماشي consistent، الحياة ماشي خط مستقيم. يعني كيكون واحد التناقض. إلا جيت تشوف كاين واحد التناقض. So ديما دير في بالك أنه الconsistency كتكون واحد المدة طويلة، واحد المدة هكا عاد كتجي عاوتاني واحد المرحلة ديال الروينة اللي كتكون عادية ضروري غتكون، وعاوتاني كتبعها مرحلة أخرى جديدة. هذه هي الحياة. يعني ما خصناش نحاولوا نبدلوا شي حوايج اللي ما غاديش يتبدلوا. وخصوصا انه انا نعطيكم مثلا واحد المثال. بحال مثلا بعض المرات انا كانوا عندي هاد الافكار. يعني شحال من حاجه كنحاول انني نستنتجها وكنبارطاج معكم الافكار اللي بدلت في حياتي. فحتى انا كانت عندي هاد الفكره انه ديما كندوز مع راسي كنقول آم، خصني اليوم نخدم 8 السوايع او 10 السوايع. الو خاصني السيمانه كلها نخدم ديك 10 كل نهار خصني نخدم 10 السوايع، كل نهار نخدم 10 السوايع، والا ما كنت تعتبرش انني كونسيستنت. وملي كيسالي النهار كنلقى راسي خدمت غير 5 السوايع ولا 4 السوايع، كيبقى فيا الحال كيجي داك التأنيب الضمير انه انا ماشي كونسيستنت. ولكن هذا الشيء ملي جيت نفكر فيه دابا، هذا الشيء واحد الحاجه غلطه بزاف. يعني واحد الحاجه اللي ما يمكنش انها توقع، حيت حنا انسان. ما يمكنش انك تكون في واحد الريتم واحد المده طويله. ما يمكنش كل نهار تخدم 8 السوايع غتخرج على راسك، غدوز غير 4 ايام صافي غطيح. حيت ما يمكنش، خاص يكون الحياه هي عباره عن توازن، خاص يكون واحد البالانس. يعني نهار غادي تخدم 8 السوايع، نهار الثاني مثلا غتخدم 4 السوايع، نهار الثالث يقدر كاع تخدم غير ساعه ولا ساعتين، ونهار الرابع يقدر كاع ما تخدمش. يعني هذه هي الحياه. حنا ما مديورينش انه غادي نبقى في واحد الريتم. حنا ماشي روبو. يعني امبوسيبل انك توقع على راسك انك تبقى في واحد الريتم واحد المده طويله، غادي تعيا. ما يمكنش، حيت حتى طبيعه الحياه ما مديوراش بحال هكا. طبيعه الحياه كلها ما مديوراش بحال هكا. كتكون هي عباره عن مراحل. حتى الانسان ما يمكنش انه يبقى في واحد الريتم واحد المده طويله. ما خصكش. يعني انا كنت عندي هاد الفكره غلطه بزاف، وكنت ديما كنقول شنو المشكل. كاع الناس كنشوفهم هكا كونسيستنت، ولكن داكشي اللي كتشوف في السوشيال ميديا وداكشي اللي كيبينوا لك راه ماشي واقعي، ماشي صحيح. يعني داكشي كامل غير على قبل الماركتينغ، على قبل باش يوصلوا لك واحد الفكره او يبيعوا لك شي حاجه. حيت كتلقى بزاف د الناس مهم هاد القضيه تاع نهضروا عليها بشي ايبيزود اخرى. غير باش نشرح لكم انه خاصكم ديروا في بالكم انه الحياة عبارة عن مراحل اللي خاصنا نعيشهم كاملين بالحلوة ديالهم وبالمرة ديالهم، ونحاولوا نتأقلموا مع الحياة. والحياة هي مرحلة تعلم. كل نهار كتعلم حاجة جديدة، كل نهار كتحط في مواقف صعبة باش تعلم حاجة جديدة في الحياة. وما تتوقعش انك تبقى في واحد الريتم اللي هو ستابل واحد المدة طويلة. اعرف انك الا بقيتي في داك الريتم، الا بقيتي في واحد المرحلة في الحياة اللي هي ستابل وواحد المدة طويلة وما كتشوفش شي تغيير، ما كتشوفش شي نتيجة، ما كتشوف كتشوف حياتك روتينية. الحاجة اللي كتوقع اليوم ما كتعاود غدا. اعرف انه انت ما كتزيدش في الحياة، ما كتطورش. حيت باش انك تطور في الحياة خاص يكون عندك هاد التقلبات. يعني كيكونوا مراحل زوينين، مراحل خايبين، مراحل زوينين، مراحل خايبين. وانت غادي مع هاد الموجة ديال الحياة، انت غادي معاها. كتحاول كل مرة اي مرحلة كتحاول تخرج منها، وكتحاول تزيد تعلم وتطور من راسك. وهذه هي الخلاصة ديال هاد التشالنج اللي قلت لكم. هادشي اللي عندي ما نقول حاليا. فدابا سالينا من هاد التشالنج، وكما قلت لكم انا مع راسي ما كاينلاش نبقى نابديتي ولا نلوح الابديت على التشالنج. غنديرو مع راسي حيت لقيت بلي كما قلت لكم لقيت بلي باقي ليا الوقت، باقي خاصني واحد الوقت باش انني نحاول زعما اتليست نحافظ على الفيق بكري. وكما قلت لكم ما غاديش نتوقع انني كل نهار غنبقى نفيق بكري، ولكن انا كنحاول عندي واحد الهدف ان اتليست هذيك 70%. يعني 70% نبقى نفيق بكري. وهذوك النهارات اللي ما فقتش فيهم بكري لسبب ما او شي حاجه بحال هكا كيكونوا قلال، يعني مقارنه بدوك النهار اللي بصح كنحافظ على هذه القضيه. والانسان كيجاهد في الحياه. الانسان كيحاول يجاهد مع راسو هكا. كل مره كيحاول كيدير داكشي اللي عليه، والكمال على الله. وهادشي اللي كاين. ان شاء الله نتلاقاو في حلقه جديده. وشكرا بزاف الى سمعتوا ليا حتى لهاد الدقيقه.
ونتلاقاو إن شاء الله في حلقة جديدة.